قومي وليه؟ قومي. شو؟ عاملة حالك نايمة بدل ما تستقبليني. شو شربان انت؟ مالك على اخرسي ولا حرف ولا كلمة. طيب فهمي منيح، انا رجال غصب عنك. صحيح انا ما بقدر. حبيبي انت سيد الرجال والله. ولك انا سيد الرجال غصب عنك، فهمان وليه؟ ولك انا سيد الرجال كلهم. ما بدي اوطي صوتي، لك ما حدا بيهمني، كلهم على فصل المايه، انا ما بخاف. طيب خليني اساعدك، بدل لك. لا شو عم تضحكي علي؟ لا بدي فكرتيني اجدب. تعالي اورجيك الاجدب شو بيعمل. انا رح علمك، انا رح علمك يا حيوانة. لك يا واطي رجع من كلك. لك انا الواطي، لك انت الواطي. تعالي اورجيك الواطي شو بيعمل. تعالي هذا ما عملت لك شيء، ليش عم تحاجيني؟ حرام عليك. العي. والله ما عملت لك شيء. بدي علمك تسبيها كلمة، لكن العي. أنا رجال.